ورحمة الله تعالى وبركاته. أصدقائي الأعزاء، في هذا الفيديو الجديد اليوم إن شاء الله يا ربي سنتكلم عن موضوع اللي مثير للجدل، هو التعليم بالتعاقد. التعليم بالتعاقد كما كنعرفوا بأن كل عام تبارك الله يا ربي كيدي واحد نسبة الشباب اللي هي كبيرة وكبيرة بزاف، اللي تقريبا وصل هذا العام هذا 15000. المشكل ماشي هنا شنو كيديو، فوقاش كيديو، فوقاش كتكون المباراة وكيفاش كتجوز المباراة وكيفاش خصنا نحضروا لها. ماشي تنهضر على هذا الشيء، هذا كنهضر على السلبيات ديالها، على بنادم مي غينجح، مع بنادم كيفاش كينجح ومي غينجح ومي غيوصل لديك المنصب، شنو غيقدر يوصل للتلميذ، كيفاش غيفيد التلميذ، كيفاش غيتعامل مع التلميذ، الاجواء والطقوس اللي تما. هذا هو المشكل. نبداو من الاول ملي كتجي تدفع الدوسي وكذا، كلشي فرحان، كلشي سعيد، كلشي نشاط، كلشي علاش حيت غندخلوا بنادم غيخدم، بنادم غيخرج من البطاله، يخرج من الفقر، يخرج من ديك النظره السلبيه د العائله، د الدار الى اخره. مزيانه فيها غير الانسان، ما يعني مزيانه الانسان يعني يخرج ويخدم على راسو ويكافح ويبني المستقبل ديالو ويتزوج ويسافر ويشوف تشوف الدنيا الله الى اخره. المشكل فين هو؟ المشكل هذا الشخص ملي كيجي يقدم كتجبر بان السيد هذا مثلا كان كيقرا مثلا في القانون، او كان كيقرا في الاقتصاد او في التكنولوجيا، او في مثلا عنده اللغه العربيه وطلع غير بالتنقيل، يعني راسو فارغ في ديك المجال هذاك. عاود لا عنده مثلا فرنسيه هو كذلك عاود، ولا عنده شي ساخط لك حال الله اعلم. ياك كيجي كيتقدم المباراة، كيجوز المباراة. شنو كيعمل بدون اي يعني تحضير مسبق؟ ما كاين لا تحضير لا والو. شنو كيعمل؟ غنحضر شي حقا نجوزو مزيان وكذا. عبديش من تحضير واش منك، عبدي اللي داوها بالتنقيل الخاو هذيك. الله واحد عاود طبقة اخرى والناس اخرين في اخر. شنو كتقول؟ دير الوالده هضر لي مع واحد البرلمان يا اخي، دير الوالد والله الا هضر لي مع واحد، فهمتي، واحد خينا صاحبه في النيابه كذا الى اخره. عاد يبقى تي حماق راسك، قال لك فعل فاعل مفعول به، سخط لك حال ولا ما نعرفش شنو تسمى. وكقسما بالله الا كتعطيها صاحبي يقرا نص باللغه العربيه، ماشي اللغه الفرنسيه. اللغه الفرنسيه حديث او لا حرج، باللغه العربيه عطيه يقرا نص، قول له اقرا لي نص باللغه العربيه. قسما بالله بدا يعمل فإن ذلك داهب. كيتهجى، ما كيفهمش يقرا باللغه العربيه، ما كيفهمش يقرا. غاد غيمشي قاري ليه جيل من التلاميذ، وجيل اللي تاكل عليه الدوله، غتصنع على جيل اللي غيصنع الحضاره المغربيه الى اخره. ولكن المشكل هذا كامل ماشي مع الشخص هذا، ما الدوله خاصها هذا الشيء هذا. واحد المثال بسيط، واحد الشخص كنعرفو قال لك اسيدي كان بغا المهم دخل التعليم الى اخره، جوز التكوين ديالو المسائل ديالو، ومشى يقاري في واحد المكان وعطاوه الفرنسيه وصد الفرنسيه. هو ما عندوش، المهم ما عندوش مع الفرنسيه تنزم، بقى متخوف. جا عند المفتش قال له اسمع ولدي، قال له انا ما الغرض ديالي ماشي هو تقول له ديريكت ام ديريكت والقصص والروينه وصاغت لك. الغرض ديالي هو تعلمو يكتب ويقرا فقط، يعني يقرا الحروف ويكتب الحروف فقط. انا لا علمته لي يقرا الحروف ويكتب الحروف، هذا هو الربح ديالي عام كامل. تخيل السيد مشبر الخامس والسادس وهو خصو يعلمهم يقرا وبي، وما يجي الموحد شنو يقول له؟ يكتب له بي سي دي. يعني شوف الخلل كاين في العقل د الاشخاص اللي خدامين في الوزاره التعليم. نتيني ملي كتوصل الاستاذ هذه الطريقه، يعني بهذه الطريقه هذه كتوصلوا الميساج، واش كاش غيوصل ديك الميساج للتلاميذ، والتلاميذ كاش غيطلعوا. ولكن شكون اللي كيتضرر من هذا الشيء كامل؟ كيتضروا الاباء وكيتضروا الامهات، يعني الوالدين هما اللي كيتضروا. لا كتجبروا البوبري كيخدم كيكافح باش كيجيب الفلوس ويمشي ويشري الكتوبه ويشري اللبس ويشري الادوات باش العائله او العائله زعما تمشي تقرا. في الاخر شنو كتجبر؟ بغريرة سفنجة وحناو كوزكايز حدا واحد المدرسه كنسمع كتقول معاود من مورايا بقرة تمساح معزة. وكاين شي معزة قدك الله ينعل الشيطان الحرام، كاين شي معزة قدك والله لا يلاه. بقيت مع راسي جالس كنشوف كنقول دي عينك
الناس في وصلت وحنا باقيين سفنجاتون، بغريراتون هذا مزولوهم، هذوما بقراتون، تمساحون، دجاجاتون. الناس هذا ما عادش هذا عارفين هما. اعطيهم شي حاجه مفيده الله يرضى عليك. المقرر وزياده على ذلك الاستاذ الذكي، الاستاذ اللي يقدر يوصل المعلومه، الاستاذ الشجاع هو اللي كيمشي يخلي المقرر الدوله وكيمشي يبحث ويطور من نفسه ويجي يوصل للتلميذ المعلومه بطريقه بسيطه ومبسطه. هذا هو الاستاذ الذكي، ماشي تبع لي المقرر الدولي. المقرر الدولي فاشل اصلا، فاشل شني فيه. وكنتمنوا ان شاء الله يا ربي بنادم يعني يراجع نفسه. والانسان ماشي عيب الا ما قلتش مثلا كتفهم، ماشي عيب انت دوزتي مشي بحث وفتش وسارة، والله سبحانه وتعالى كيعاون الانسان. اي واحد يبحث غيطور من نفسه، فهمتي؟ حتى واحد ما خلق معلم. كنتمنى التوفيق للجميع والسلام عليكم.